عشان ده غلط. هو بيكرر كل مره. ادي اللي خدناه من خلفة البنات يا سيدي. طب ابعد. ايه ده انت بتخاف؟ بتخاف؟ هتبيع عليه. بس هو ما تهزرش. اسمع في ايه؟ قول له بطل تهريج عادي. مش هتقولك. كل واحد فينا لسه جوه عيل، عشان كده لسه بنحب ميكس. انا حزين على اللي حصل في مدرسة الاولاد. لمت. خلاص. ده انا لسه ما طلعتش السرنجة. كل واحد فينا لسه جوه عيل، عشان كده لسه بنحب ميكس. يعني ايه بيعيط؟ قول له مفيش نزول قبل ما يخلص البسله. الله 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 الله، استخبي من عمه. طب وريني مراتك طبخلنا ايه النهارده؟ والله العظيم ما فطرت. لوبيا. الفرخه لا، الفرخه لا، الفرخه بزعله. مين دخل الاكل ده هنا؟ انا مش مانع الاكل هنا يا استاذ، ده اخر انذار ليك. ايه ده؟ انت هتعيط؟ مين اللي هيعيط؟ كل واحد فينا لسه جوه عيل، عشان كده لسه بنحب ميكس. انتوا خدتوا بالكم ان عماد ما جاش السبوع؟ ايه اللي تصل؟ طول عمره ندل. بقول لك يا معلم، انا هقعد قدام النهارده عشان ظهري قافش. عينيا. لا انزل بقى، ما تخلينيش اضربك يا رخم بقى. ارجع على كده. خلاص يا جوده اركب انت ورا، مش مشكله. بس انا اللي قلت الاول. معلش يا جوده. كل واحد فينا لسه جوه عيل، عشان كده لسه بنحب ميكس. كلاكسات من غير سبب، قله ادب، شيء على الاخلاق.